السلام عليكم، شكو شخباركم؟ معنا من جديد فيديو على ماينكرافت، واليوم جبت لكم حلقة جديدة، وهاي الحلقة اريد اقول لكم عليها شنو. يعني تقدر تلاحظون يمكن يعني اسمه تحديث جديد يا شباب، وهذا التحديث بإضافة وأفضل شغلات احنا اللي تمنيناهن، اسمه احداث احداث 11.0.0، يعني قصدي 1.0.1.1.0.0 هو هذا الأحداث. فشباب هسه بس خليني اسوي هاي وارجع لكم. okay شباب، مستعدين؟ 1 2 3 بينك look. فأنا ترى سويتها يعني بعض ضرب شباب، هاي اللومة اللي تعرفوها انتو. هذا ما عندي شيء، والله عبالي يقدر. المهم شباب هسه هاي اللومة تقدر تركبها بعض، العفو، تقدر تركبها وتربيها. هسه من تباوع لك اوقف، بس خليني اجيب هاي. وين معاك؟ ايه خل اخذ لي ازرق والله يتلبس عليه ما خلينا نجرب. هسه ارجع لكم شباب. صار تحبني يلا. ايه شباب هسه تشيلون هذا. ايه لبست، والله حلو لبست، شو ما اقدر اتحرك بيه. ليش؟ شباب ليش؟ والله ما يجوز عاصي هنا والله. لا انا وقعت، ما تتحرك. ليش؟ شنو؟ انا ما اعرف شنو. المهم هذا الجلد هسه هنا تعطيك جلد، هاي يعني اذا قتلها تعطيك جلد. يلا لل mob الجديد. هذا ال mob يشبه ال villager ويضربك يعني بالفأس مالته، عنده فأس اذا تقتله يعني يمكن يعني مرات يعطيك axe او emerald، مرات يعني يعطيك، يعني اذا انت محظوظ. ننتقل الى ال mob الاخر. هذا ال mob يعطيك من هاي اذا تقتله. هاي تدري شو تسوي؟ بس خليني اجيبها. تعال هنا. إيه. اول شي بس خلينا نكمل على هذا ال mob السلاخ. هذا ال mob عرفتوه يعني ما نقدر. ايه هذا ال mob شباب، ترى هذا الجني ما شنو، بس هو هذا يطلعه الهذا، وهذا يعني يقوم يفلت ويقدر يخترق الارض والهاي، فما تقدر تحاصره. باعوا شلون يطلع. فيلا خلينا نرجع البيض هنا. لا إيه. نتحول survival شباب، تحول. لا مو ليش صعب تحول. يلا خلينا نتحول، يلا بسرعة بسرعة. يلا إيه. انا ما اعرف شو اسوي، توني شفتها بس ما اعرف شو اسوي هسه. المهم شباب لا شنو، يلا يلا يلا، والله خرافي، القرآن حلو، بس هو شنو شنو هالشنو؟ يوبي يوبي يوبي، وخر وخر، لوك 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 لوك، وكلنا هذا وخر، والله حلو بس خلينا انام خلينا انام، بس ما اقدر انام هسه. no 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 ما اقدر ما اقدر. Skeleton and the skeleton. يلا قتلوني. اي اي يلا نلعب creative حاولنا، بس والله شي خرافي في يعني موت موت. يعني صعدت هناك وشيت تعطاني دم يعني فد حلو. هسه خلصنا من هذا ال mob، خلينا نروح لل mob. Mob خلينا نروح للشيء الثاني. هو ال bed او الفراش الملون. كل فراش تقدر تلونه وسهل، ما يحتاج اي شي. بس خلينا ننام. صوروا بعد ما حتى نزل راسي قد حلو، يعني شي خرافي كلش كلش يعني. فيلا خلينا نجيب السرير، سرير احمر. جيب وجيب لون، اي لون هنا من اللون. يلا ايه، انا حاخذ الازرق، مو هو لوني المفضل. المهم سوى هسه جيب هنا وهنا، حط هذا وهيجي وهذا هيجي، صار لك الفراش الملون، صارت لون. ها، والشي الثاني ما نسيت اشوفكم اياه. جيب هاي باع pink، تقدر شيئا بنفس الوقت، يعني ايش قد حلو. باع عملنا يعني من توقع يعطيك دم، يعني باع صح، بس مو يعني. فيعني شي خرافي وعجبني يعني كلش. هنا راح يضيفون درع بالاحداث الجديد على مود نحطه ونحارب بيه. هي هي هي. يلا فكملنا من الفراش وننتظر. يلا خلينا ننتقل على shulker box، يعني الصندوق اللي يتكسر ابدا ابدا ابدا. فيلا خلينا نجيبه. تعالوا تعالوا هنا، جبناه هني. طيب هسه نجيب اي شيء، اي شيء يعني اسهم، اي شيء يعني اي شيء. يلا خلينا نروح بعيد، ما هذول يجون يقتلون قتلي شنو. اي شنو هسه بين اصلا يعني. بحط هذه هنا، احط ال chest هنا. اي خلينا نحط هاي الغراض. اقف، خلينا اشوف، خلينا تحول survival بعدين. فيلا هنحط الغراض هنا. يلا اي طيب حلو. يلا ابدأ بتكسير، كسر كسر كسر، واقف. يلا كسر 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 كسر، يمكن بعد ساعة اللي يكسر. يلا والله اشتغلت. ايه شباب، باع يقول ان stack من هذا الاسهم والهاي، يعني ضبطت الشي والله، يعني شي خرافي. انا نحطه نفتحه بيه. والله شباب والله شي كلش كلش حلو يعني، والله عجبني. هنا أنا هذا ال chest تعرفه اول شي، بس نحط الاغراض فيه. يلا نكسر هاي. wow، هذا يوقع لكم اياه، بس هذا والله والله شي خرافي، هذا يموت يموت والله، عجبني كلش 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 يعني، ما صورت بهاي الروعة يعني، شي خرافي. فيلا خلينا نتحول creative وارجع لكم. فيلا خلونا اخلع مني. هسه ننتقل للبلوكات. هاي البلوكات شباب، هسه اجيب لكم اي وحدة من عندهم. هاي هسه نجيب وجيب bucket ماي، يعني اسمه. تعال هناك، هنا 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 هنا، اي هنا، حط هاي هنا، سوي هيك مع شباب يتحولكم. هي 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 يتحولكم هيك، يعني شلون يعني يجف، يعني يصير هيك، يعني رطب رطب، فيصير هيك يعني شي خرافي تقدر تسوي بيه يعني شغلات هواي. يلا نشيل الأخير. الشيء الأخير يا شباب هي أهم البلوكات، بس هالبلوكات شباب هاي أفضل بلوكات شفتها بحياتي، يعني بلوكات خرافية خرافية، يعني ما تصورت بهاي الروعة شباب، يعني باع يعني هاي يوحيك عبالك سيف، هنا عبالك سهم هيجي صاير، هنا يعني الشغلات هذا عبالك diamond، هذا عبالك diamond، يعني هواي هواي شغلات تخبل يعني، والله عجبني يعني شيء. هسه يلا خلينا نوصل. okay شباب، وصلنا لنهاية المقطع، اتمنى يعجبك الفيديو، لا تنسى ال like والاشتراك اذا كنت. كان معك شادو مورو، مع السلامة. شباب، اكو بقى شيء بس يعني مو انا بهذا العالم فما اقدر الاقيه شيء، يعني قلعة او هاي يمكن ضافوها، ما انتبهت، ما شفتها يعني، بس يمكن ضافوها، يعني مستحيل يضيفوها. فيلا شباب، وصلنا نهاية المقطع. اتمنى يعجبك الفيديو، لا تنسى لايك واشتراك اذا كنت مو مشترك. كان معك شادو مورو، مع السلامة. وي.